طاهر، طاهر، ايش بيك؟ حياوي، شنو شبيه؟ غير ابو القناص. اي، للبيع. ايش قد سعرها؟ سعرها 25,000. هي تبيض لو لا؟ اي، تبيض يومية ولا تقطع. حياوي، شو تقول، اخذها؟ هاي خوش بطه. اي طاهر، مبينة معدله، اخذها. خويا، راح اخذها، انطيني اياها. تدلل عيوني. مشكور خويا ورحم الله والديك. اهلا وسهلا. يلا حياوي، خلي نروح نشتري لها اكل، خاف جوعانة. يلا امشي. حياوي، اسمع البطة تصيح، ما ادري شو تريد. هاي تريد فحل. ومنين اجيب لها فحل؟ نروح للسوق انا وياك نشتري. لا لا، مو هسه نشتري، لان ما عندي فلوس. شوف شوف شحلاتها بتشرب الماي. حياوي، حطيت عينك عليها، هسه تغص. يلا خلينا نروح للسوق نشتري خشب ونسوي لها برج حتى ما تطلع والجهال ياخذونها. يلا امشي. راح اسوي لها برج يخبل، وراح ادللها بالاكل حتى تبيض هواي. هاي شنو؟ وين البطة؟ معقولة واحد دخل وباكه؟ خلي اروح ادور عليها. حياو، مصيبة وقعت علينا، البطة ما وين راحت. خاف رجعت لراعيها. لا، ما معقولة رجعت، شلون تندل؟ والحل هسه شنو؟ نروح ندور عليها؟ يلا امشي، خلينا ندور عليها، خاف داخله ببيت واحد. هاي شنو؟ من كاتل البطة مالتي؟ لا حرامات، ماتت، عاد شحلاتها من تشرب ماي وتصيح. غير انت حطيت عينك عليها وموتتها. والله ما كان قصدي شي. بس هذا منو قتلها؟ اليوم ما خليه ينام ببيته. وشلون تعرفه منو؟ امشي خلينا نشوف الكاميرات حتى نعرفه منو، اليوم الا انتقم منه. يلا امشي. يلا شغل، خلي اشوف منو كاتل البطة حتى ما اخليه بعد بالمنطقة الا اشيله. هسه شغل وشوف. هذا ستار كاتلها وداعمها طالع قبل. والله العظيم اليوم الا كتلة وراها، ما اسمى طاهر اذا اخليه عايش ورا البطة. لا طاهر، جوز ما متعمد. حتى لو ما متعمد لازم اخذ ثارها لو اخذ فصل. يلا حيا، وامشي قدامي، خلينا نروح لبيتهم. ستار، اطلع اطلع، الجبان قادر بس على البطة، اطلع وشوف ايش راح اسوي بيك. ها خالة، ايش رايد؟ هنا ستار الجبان. خالة، ليش تلوب على ابني؟ شكو صاير؟ كاتل البطة مالتي، اليوم الا شيكم من المنطقة هاي اذا ما قتلته. خالة، على من تكتله؟ انا انطيك فلوس واشتري بطة. ما اريد فلوس، اريد اخذ ثاري. طاهر، خلينا نروح ندور عليه بالسوق ونكتله. قبل لا نروح ندور عليه خلينا نشتري السبراي ونكتب على الحائط مطلوب دم، والنوب نروح ندور عليه. يلا خلينا نروح نجيب سبراي ونكتب. هسه تمام، كل الناس عرفت بيت ستار مطلوب دم. يلا امشي. هاي شنو؟ منو كاتب مطلوب دم؟ غير يكتب مطلوب بطل بطلين دم. بس هاي اكيد الجهال كاتبتها، لان انا ما كاتل وامي تخاف تذبح الدجاجة. خل ادخل للبيت واستفسر من امي، خاف غلطانين بالعنوان. يلا ابويا، خلينا نروح نذب لهم قوامه. ابويا، مو لك علاقة، اليوم الا اخذ فصل مربع. حياو، انت غير تلبس دشداشه وعقال، انت مو ابن شيوخ. يلا عادي، مو مشكلة. شنو مو مشكلة؟ رايحين مشي ولابس صروال وفالينه، اذا شافوك هيك حتى فصل ما ينطونه. والحل شنو؟ ما اروح وياكم؟ لا حياو، امشي امشي، ايش حتى ما ينطوني فصل الا اقتل منهم. يلا ابويا امشوا، خلينا ناخذ حقنا. هسه يجون ونحل المشكلة، لان اكيد اكو سوء تفاهم بالموضوع. اي عافية عمي، لان انا ما مسوي شيء. لا تخاف عمي، لا تخاف، ان شاء الله محلولة بوجود عمامك. ذولي اجوا، فدوة عمي انا بشاربك. السلام عليكم. وعليكم السلام، يلا تفضلوا. لا، ما ندخل ببيتكم، احنا وياكم قوم. خير ابو طاهر، شكو؟ ليش تكتون البطة مالتنا؟ ومنو كاتلها؟ هذا ستار كاتلها. عمي والله ما كاتلها. لا تكذب، شفناك بالكاميرا دستها بالسيارة. والله ما ادري، وانا اعتذر لان ما شفتها. سهلة ابو طاهر سهلة، قول شنو المطلوب واحنا خدام. احنا اجينا نريد فصل. ابو طاهر، انتم بلايا فصل تدللون علينا، انا راح انطي طاهر فصل 100,000. 100,000 شنو؟ احنا فاصلنا مليارين. مليارين؟ ايه مليارين. من رخصة شيخنا ابوي اريد احكي، المليارين ما يسوون شيء من البطة، بس هاي الخاطر ابوي راح اقبل. ابو طاهر، تحكي صدق انت؟ شنو مليارين؟ ليش تكبر الموضوع؟ هي بطة. يلا هاي لكم مليار، الخاطر الجورة. عمي يا مليار يا مليارين، انتم شو ما تعرفون تحجون؟ هي بطة ب10,000 دينار. احنا ما نعرف نحكي، اليوم ما نخلي بيت واقف الكم، امشي ابوي امشي. ولك شوف سعدون، انا رايح والكم 10 دقائق، ما اريد اشوفكم بالمنطقة. ستار، انت وابن عمك حضروا الاسلحة وسووا ساتر، لان هذول الظاهر مستهترين. يلا طاهر ارميهم وشوفهم عشيرتنا شلون قوية. مالك علاقة، هسه الا خليها تمطر عليهم. كفو طاهر كفو، شعلان، يلا شوف شغلك. شعلان ايش بيك ترمي لفوق؟ ايش عندنا استعراض؟ طار اذا ارمي عليهم خاف اقتل واحد. احنا المن جايين هنا؟ غير نقتل وناخذ بثارنا؟ طاهر اضربهم صاروخ. لا لا حياوة مو هسه، اصبر شوية. اقول لك ذول مبينين قويين، خلينا نرميهم بالقناص. هذا القناص ما يرمي. اذا ما يرمي اما جايبه. جبته للاستعراض اخوفهم بيه. خلينا نشمع عليهم رمانه، بس اذا تقول ما ينفجرن الا ارميك وارجع لاهلي. لا لا، لان الرمانات ينفجرن. خلينا نرميهم بعدين نشمع عليهم رمانه. يلا انا راح ارمي بالاول واطيح حظهم. يلا ارمي، بس دير بالك. ذولا لابدين ورا الصبة، راح اصعد على البرميل وارميهم. شلون تصعد على البرميل؟ غير يفجرون راسك بصاروخ؟ خل اصعد ولا تخاف. يلا اصعد وخلنا نشوف بعض. يا معود انت خبل، انزل انزل لا يقتلونك. لا تخاف انا سبع. خويا ذولي ضربوني بنعال على راسي. يلا نعال ولا صاروخ، تعال الزم السلاح خل اشمر عليهم رمانه. راح اشمرها عليهم وافجرهم. اخ راسي، شنو ما تشوف؟ ما ادري فلتت مني، تعذرني. شنو ما تشوف؟ خليتها براسي. قلت لك ما ادري ليش تحكي هواي. راح ارميهم مرة ثانية بلكي وقع واحد. ذول عندهم رمان، ديروا بالكم لا يفجرونه. طاهر خله بش عليهم، اقتلهم واجي. ايش بيك انت مخبل؟ وين تريد تمش بالاوبن؟ غير يوقعونك نوك فينش؟ لا طاهر ما يشوفوني، راح اشمر دخانية. طاهر ارميهم بلك واحد يوقع منهم. تمام هسه راح ارميهم. طاهر خل اضربهم صاروخ وافجرهم. يلا اضربهم، بس مو ما تعرف تفجرنا. صدق كذب طاهر، انا كنت مشارك بثروة 20. يلا رميهم وخل نشوف. هذا صاروخ لو واقع علينا الا يلمونه بعلاقه. الحمد لله من عبر وما لاحنا. اقول لك انا راح اجرب القناص بلكي يرمي. يلا جربه. ها حياوي وينك؟ تقول مشارك بثورة 20، اشوف الصاروخ سلم عليهم وطلع قبل. هذا خطيت بيه، خل اضربهم بالثاني وشوف. لا لا يا معود، لا تضربهم بعد، انهم تفجرني ونروح بيها. طاهر شو تقول لو افتر لهم من اليمنى؟ لا حياوي، خاف يلزمونك وياخذونك اسير. لعد شو نسوي؟ ذولا قويين. اخ راسي. طاهر طاهر ايش بيك؟ حياوي شنو شبيه؟ غير ربوب القناص انا شفتهم. انت غبي، اذا شفتهم غير تقول. انا ما عبالي يرمونه، لذلك ما حكيت. حياوي تسمعني؟ اي طاهر اسمعك قول. حياوي فدوة ما اوصيك بعد، اريدك تاخذ بثار البطة ولا تخلي دمها يروح هدر. اوعدك طاهر راح اخذ بثارها، بس لا تموت وتخلينا. حياوي بعد ما بي ظلا راح اموت، ابرين الذمة ودير بالك على ابوي. لا اله الا الله. طاهر طاهر حرامات، طاهر استشهد راح زلمتنا. ولكم انتم تقتلون طاهر اليوم الا احرق الجو عليكم.